السلام عليكم متابعي قناة هل تعلم. إليكم اليوم قطة غريبة لن تصدق وجودها. القطة الأرنب. ولدت هذه القطة في نيو أورليانز بقدمين فقط، مما يجعلها غير قابلة للتبني. بعد التخلي عنها قامت امرأة تدعى جاكي آكي بتبنيها ورعايتها، ومع أننا في عصر التطبيقات والهواتف الذكية فقد قامت مالكتها الجديدة بفتح حساب انستغرام باسم القطة، واليوم يتابعها أكثر من 320 ألف متابع. مع كبر سنها بدأت القطة تعاني من آلام في الظهر كمضاعفات لإعاقتها. القطة فينوس. يلقبها الكثير من متابعيها على الانستغرام بالقطة ذات الوجهين، حيث يتابعها أكثر من 900 ألف متابع. وتملك القطة وجها غريبا، حيث إن النصف الأيمن أسود بعين خضراء والنصف الأيسر أشقر بعين زرقاء. ويشكك العديد من الناس في حقيقة وجهها، حيث يقولون إن مالكها قام بصبغ النصف الأسود لتكتسب القطة شهرة على الإنترنت وليجني منها مالا، خصوصا وأن لها علامة تجارية تسوق عن طريقها العديد من المنتجات. أما الأطباء فيرجعون أصل تكوين وجهها إلى خلل في الحمض النووي. فرانك ولوي. ولد هذا القط برأسين في ولاية ماساتشوستس. دخل القط موسوعة جينيس كأطول مدة عيش لقط مشوه سنة 2012، لأن الحيوانات التي تعاني من نفس التشوه لا تعيش طويلا. يملك هذا القط رأسين و3 أعين زرقاء ودماغا واحدا. عام 2014 توفي القط بعد معاناة مع مرض السرطان عن عمر ناهز 15 عاما. رادي مينيز. شكله ليس غريبا ولا يعاني من أي تشوهات، لكنه غير قابل للتبني. يعيش القط رادي مينيز في عيادة بيطرية، حيث يقوم بعمله كممرض. نشر العديد من الأطباء صوره وهو يقوم برعاية الحيوانات التي تتوافد على العيادة، حيث يقدم العناية والراحة للحيوانات الأخرى. مونتي. ولد مونتي بدون عظم الأنف نتيجة لخلل ما، ويعيش في ملجأ للحيوانات في كوبنهاغن، ولا يوجد من يريد أن يتبناه، حيث يعاني من العطس المتكرر كثيرا والتبول اللا إرادي. رغم ذلك يملك القط علامة تجارية تبيع قمصانا طبع عليها وجهه، ويعود ريعها إلى الملجأ الذي يأويه حاليا. القط بولي. ولد القط بولي ب6 أطراف عوض 4، مما جعله يعاني كثيرا أثناء التحرك. إضافة إلى الساقين الإضافيتين فبولي لديه كلا إضافية أيضا. أكد الطبيب البيطري محمود تامارا أن حالة بولي تستوجب بتر الساقين، وإنها تعود لخلل في انتقال الحمض النووي. حالة بولي أثرت في العديد من المدافعين عن حقوق الحيوانات والجمعيات الخيرية، وقد تم التبرع بمبلغ 3000 دولار لإتمام العملية. بعد العملية اكتسب بولي نشاطه الطبيعي، وهو الآن بأفضل حال. هاميلتون. تبناه المجتمع الإنساني لسيليكون فالي، ويملك القط علامة بيضاء فوق فمه. عقب تبنيه تم تسويق شكله على الانترنت ليكتسب شهرة وسط العديد من روادها، ويملك القط الآن عقدا تجاريا لبيع القمصان ومدير أعمال، مما يجعل نشاطاته منظمة بشكل كبير. روري. دائما ما تكون أماكن الجلوس المفضلة لدى القطط غريبة وغير مفهومة، لكن القط روري يفضل الجلوس فوق لوحة القيادة، فقد اشتهر بتصويره وهو جالس فوق لوحة القيادة أثناء تجول مالكه بالسيارة. يملك حساب القط على الانستغرام العديد من المتابعين، ويشير مالكه إلى أنه مصاب بمرض اللوكيميا، مما يجعله قليل النشاط والحركة. غارفيلد. يعتبر غارفيلد أضخم قط في العالم، حيث يصل وزنه إلى 18 كيلوغراما. منذ وفاة مالكه تم إلحاق القط بملجأ للحيوانات، حيث يخضع لحمية قاسية من أجل إنقاص الوزن، وهو يعاني كذلك من مشاكل في القلب ومرض السكري. ماتيلدا. القطة ماتيلدا الملقبة بالقطة الفضائية، بعد عام من ولادتها بدأت تظهر عليها مشاكل في العين اليمنى، حيث كانت تتمدد وتتقلص كل مرة، لكن سرعان ما انتقلت العدوى لعينها اليسرى أيضا. يصف الأطباء حالتها بإصابتها بمرض انتداب العدسة، إضافة إلى إصابتها بمرض المياه الزرقاء الذي يسبب العمى. وأخيرا بارت. القط الزومبي. لقب بارت بالقط الزومبي بسبب حادثة، حيث صدمته سيارة واعتقد الجميع بأنه مات وتم دفنه، لكن بعد أيام عثر عليه أحد الجيران وسلمه إلى مالكه الذي أصيب بالذهول لما حدث. اضطر بارت للخضوع لعملية جراحية لعلاج بعض الكسور واقتلاع عينه المصابة، واليوم يعيش بارت بصحة جيدة رغم فقدانه لعين واحدة. أنتم أيضا يمكنكم التفاعل معنا عبر إخبارنا بقصص قططكم الغريبة.
إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة هل تعلم.